السلام عليكم، سنة سعيدة، الله يدخل عليكم الصحة والسلامة. وبهذه المناسبة اختارت نهضر لكم على جوج ديال المرضى، واحد شفتو في المغرب وواحد شفتو في فرنسا، عندهم قاسم مشترك بجوجهم كيضربوا كوكايينا. المريض ديال المغرب كنت شفتو تعرفت عليه في مستشفى ديال الامراض العقليه والنفسيه في السيرفيس ديال الادمان، حيت جا باش نعاونوه باش يحبسها. المريض ديال فرنسا شفتو في حاله مستعجله حيت تبوش عليه عرق في قلبه وشفتو غير ساعتين. ديال المغرب عيط لقيتو كان هو غادي يحمقني قسما بالله. اول جلسه ما قال لي دكتور سيكو لا كوكايين. هاد الدروغ هادي، هاد المخدر هذايا سي ان ستيمولون داكوغ منشط. منين جاي من الوريقه ديال واحد الشجره كتسمى ليغيتروكزيلون كوكا. طاحوا العلماء على هاد الشجره شحال هادي، وتنقول لكم في 1861 كانوا كيخلطوا مع واحد الحمض، داك الحمض سميتو لاسيد كلوريدغي، تا واحد البودره بقاو كيستعملوها حتى ل 1881 ولات عندها استعمال طبي باش يخدروا الناس باش يديروا جراحات العينين كانت فيهم الشقيقه وحريق الراس بزاف، والناس اللي عندهم مشكل في المعده ديالهم ملي كانوا كيعطيوها الناس لقاو بان البشر كانوا كيديروا المشاكل في القلب، دقات القلب ما تيبقاوش منتظمين. قال لك حبس العيبه هادي دروغا. دكتور شوقتيني، كمل لي ليستوار. كتوجد كوكايين غبره كل واحد وكيفاش كيستعملها على حسب من هو من العالم وعلى حسب هو شنو كيبغي. اغلب الاحيان الناس كيشدوها وكيشموها كيبغي يكميها. كاين اللي مثلا كيديرها في ورقات ديال الطابه وكيسرطها كتسمى الباراشوت، مثلا كيبغي يضربها في العرق ديالو نيشان. وكاينين في شي بلدان اللي مسطين كيبغي يديرها بارفوا ريكتال، كيبغي يديرها بارفوا فاجينال، وكاين اللي كيديرها كاع حتى في القضيب ديالو باش العلاقه الجنسيه مع الرفيقه ديالو تكون طويله. يلا تسطى نتايا. دي لور دكتور، مي الحمد لله جي با سو بروبليم. خوك ناضي. شنو كيحسوا الناس ملي كيضربوا الكوكايين في الجسم ديالهم، وعلاش كيحسوا بداكشي، وعلاش كيتبلاو بها وما تيقدروش يحبسوها؟ هو التاثير السلبي على الجسم ديالهم على المدى القصير والمدى الطويل. وعلاش ما خصكمش تضربوا الكوكايين اول مره؟ اختار بين الكوكايين اللي كتباع راه ما فيهاش البور، راك تضرب كلشي مخلط. لا كانت عندك تماك واحد 15 ل 20% ديال الكوكايين راك بخير. ديروا لك دي بروجي يقدروا يكونوا خطيرين على القلب ديالك، الكبده ديالك، الكلاوي ديالك اللي كيصفيو لك الدم ديالك والبول ديالك كبشر. كعباد الله تماك غير لا ليدوكاين ولا لاكزيلوكاين اللي كنستعملوه حنا باش نبنجوا المرضى ديالنا، كضربها انت وكتجبد عليهم. والله العظيم لاني فوقاش كنحس بيه بيان بزناس مزيان. هذا البزناس هذا قلتها لك اصاحبي، وانت اصاحبي كتبقى ترعاد عليه تماك. غير لا فيناسيتين واحد البروجي اللي يقدر يخرج لك على الكلاوي ديالك، ولا دي بسيكو اكتيف واحد لي ميديكامون اللي يقدروا يخرجوك على الكومبورتمون ديالك وكتحس براسك نتايا فهمتيني هكا. اوكي بعدا البنات تعرفوا واحد القضيه راه شفت لكم يدير لكم غير الصباغه ديال اللي كتكون في الحيوطه ويشدها مزيان ويطحنها وكتضربها انت وكتبقى عليه خويا طلقوا لي حاجه مزيانه سخونه. كتقشريش. المهم التاثير ديالها عامه كي تيكون كضربها كتطلع كتعاود تهبط، تعاود ضربه تطلع تعاود تهبط. تسمى ديك اللعبه ديال خويا راني هبطت خصني نعاود نطلعها. وانا نفسر لك علاش كيطرى لك هذا البلان هذا. سي فغي دكتور لي مونتاني روس طلع تاكل الكرموس هبط. شكون اللي قال لك؟ جادور سيتي في جادور سا بيبي لاف. كاين كتمشي كتاثر لك الدماغ ديالك فين بالضبط؟ في السينابس. شنو هي السينابس؟ هي المنطقه اللي كتكون ما بين جوج ديال لي نورون. شنو هما لي نورون؟ هما الخلايا ديال العقل ديالك. هاد لي نورون كيهضروا ما بيناتهم باغ دي نورو ترانسميتور. واحد خينا كيستعملوه تيقولوا له اكسير وصل هاد اللعيبه هادي. منين هو كيدير خدمته داك لو نورو ترانسميتور ما تيبقاش في السينابس. فين كيمشي؟ كيرجع من داك النورون الثاني النورون الاولاني كيدير خدمته كيعاود يرجع فحالو. ملي كتضرب نتايا كوكايينا باش كيعاود يرجع داك لو نورو ترانسميتور كيلقى بلاصتو مخودون بلوكيا. يعني كاع داك لي نورو ترانسميتور اللي قلنا هما الناس اللي كيمشيو يوصلوا الميساج كيبقاو كيتساراو داك السيناب. شنو هما لي نورو ترانسميتور؟ عندك لا دوبامين، لا نورادرينالين، سيروتونين. الدوبامين هي اللي كتعطيك داك النشوه كنعيطوا عليها لوفوري، هي اللي كيبغيو يمشيو يقلبوا عليها الناس يقول لك انا بغيت النشوه، كيبيعوا لها حوايج وكيدبروا عليها العاقه كيدبروا عليها شنو ما كان غير باش يولي يتنشوى بالكوكايين. شو صاحبي الادمان كيفاش داير؟ كيفاش كتقول براسك كيفاش كتخرج على راسك. لا نورادرينالين هي اللي كتعطيك الطاقه وليكسيتاسيون ولينيرجي واللي كتخليك ديما فايق وشاد. وبعض الناس كيستعملوها باش انهم تخليهم ليله طويله وعندهم الخدمه ما عارفينش بان هي واحد النهار تقدر دير لهم سكته قلبيه وتقدر تخرج عليهم بالله في جمسه. ليكسيتاسيون. لا سيروتونين هي اللي كتعطيك
الثقه في النفس الزايده، وكتخليك تحس بانك كل شيء تقدر ديرو وكل شيء ممكن، وانت هو اللي كاين وما كاين حتى حد اخر في الدنيا هادي. ملي كتكون جالس داير بوزاج تقول لهم راه الدراري تعرفوا انا الباترون ديالي غدا يجي يهضر معايا ولا تنحطني ديميسيون بالله. مع الساطه ديالك ملي تكون جالس معاها كتقول لها شوفي شتي انايا راه اي حاجه تجي قدامي نطيحها على قبلك انايا، راه صاحب كيخلعني انا بشر انا معاك انايا حبيبه. السيروتونين هذيك دكتور دابا انا عاد فهمت علاش كاع صحاباتي كنت نوعدهم بالزواج. سيروتونين لا سلاب. انت ملي كيسالي لافي ديال الكوكايين داك لي نيورو ترانسميتور صافي كيمشيو كيرجعوا لبلاصتهم، وانت الجسم ديالك ولفتيه عطيتيه داك ليكسيتاسيون داك الحماق كامل، وستة الصباح ومريح نتايا مع الدراري. ما يمكنش ديك الساعه دي عقلك ينعس ديك الساعه، وكيحضر عليك جوخ ويقول لك داك التبصير وعطيه داك التبصير وشوفوا كيفاش يديروا شوفوا كيفاش يدير. زيد زبيده زيد زبيده اجحد هياك بيداو اجحد ليقاو زه وزليقاو درت ليكم زليقاو دكتور نفروح اكثر مني جاد خصها نضرب معايا سيستير درت ليك وزليقه. المشكل هو انك ملي تكون عايش هادشي وكتكون طاير ما كتكونش عارف شنو هو الخطر على الجسم ديالك. تضرب الكوكايين كتحس بنيفك وحلقك وفمك تيتبنجوا، كتحس بواحد لا بيسونس واحد القوه نفسيه وجسديه وعضليه. انت هو اقوى واحد في الدنيا هادي. خاص تحس بالالم ولا الجوع ولا العيا تنشوا كتبقى طالع حتى واحد الوقيته كتوصل للبيك تبغي تعاود تهبط وخصك تعاود تضرب المسائل ديالك. ملي كتبقى تكثر انت من الاستعمال ديال الكوكايين تيولي عندك خطر على الجسم ديالك. شنو هما؟ لا الفقيه اول حاجه كتحس بها انت وكتقول ماشي مشكل، هما الدقات ديال القلب ديالك تيبداو يضربوا بزاف، خصك مع الوقت داكشي يقدر يخرج عليك. ثاني حاجه كتقدر تحس بالم في صدرك تيقدر يبقى يدوز عليك، ولكن مع الوقت داكشي يقدر يخرج عليك. ثالث حاجه هو ان العروق ديالك د القلب لداخل ديالهم يقدر يتكونوا حجيرات، الدم ديالك تيتكبد ولا داكشي تمشى سد لك العرق اللي كاين في القلب ديالك، تقدر دير سكته قلبيه وبتي ما صبحتي دقيقه. رابع حاجه العروق ديالك تيديروا لا فازو كونستريكسيون، دوك لا سيركولاسيون سونغين ديالك ما تتكونش مزيان، تكون الطونسيون طالعه بزاف تقدر دير لك جلطه في الراس ديالك دو جور لوندوما ما تبقاش تهضر ولا تحرك يديك ولا تمشى ولا دير اي حاجه كنتي كديرها من قبل. هادشي كامل على ود شنو؟ زبيده بلونش نيج. نتايا كتكون ديزيدغاتي ناقص في الماء كتشحف على الحبيب ديالي، تقدر دير ديك كرومب تبقى ترعد، تقدر دير دي ليبيليبسي، تقدر تحس براسك نتايا واعر بزاف وتولي عندك لا ديزينيبيسيون ما تقدرش تحكم في راسك وتولي دير شي حوايج اللي تندم عليهم، تقدر تولي انك فيولون اغريسيف بيضه مون امو. وبعد المرات ما تحكمش في الرغبه ديالك الجنسيه في الاول، اما مع الوقت راه كتحيد لك يا حبيبي الرغبه ديالك وكتولي نتايا زبيده. قوه الاستعمال من النيف ديالك تتبنجو تبدا يسيل لك بالدم بزاف، هادشي هانيه كتقول ماشي مشكل، وبعد مرات تيقدر يحيد لك حاسه الشم، ما تبقاش تشم حبيبي، ما تشم حتى شي تنقنيق ولا شي تبرقيقه دازت قدامك. كارغلاسي الوقت داك الكوكايين ما كتبقاش تستعملها غير باش تنشوى، كتولي بزز منك خصك تمشي تشريها، كتولي هي كتستعملك ونتايا كتولي كتبدل، ما كتبقاش ديك الانسان الاولاني، كتولي كتقلق دغيا، كتولي عندك الاكتئاب، تولي عندك القلق، تقدر اي حاجه دير فيها اتاك دو بانيك، تتولي كتنوى، كتولي ما كتقدرش تنعس، كتولي نتايا واحد الانسان تغيرتي وكتولي كتطفي راسك غير بشويه، وكتولي باش تبغي تنعس خصك تاخذ الدواء ديال الناس، تسالي الصواريه خصك تضرب الطاسه وخصك تكمي عليها الكارو، وكاين مع الطاسه كتعطي الكوكا ايتيلان تري توكسيك يخرج لك على الكبده ديالك، ولا درتي اوفر دوز تقدر تكون كاس مقصر مع الدراري صحابك دو جور لوندوما دير سكته قلبيه، ما نقدروش نعتقوك الحبيب ديالي. ما شفتش انا شي واحد في الدنيا هذه كيخلص باش انه يقتل راسو يا عباد الله، كتخلصوا باش تقتلوا راسكم بيديكم، حتى واحد ما كيقتلكم يا عباد الله، وباخر وفرحانين وهانيه وبنادم كيموت بالجوع. الا كنتي ما عمرك ما بديتي وكتجلس مع بنادم كيدور التبصيل ما تستعملش كوكايين اول مره، راه كيبغيو يبليوكم باش انكم توليو تدخلوا حتى نتوما تخلصوا تمشيو تبيعوا حوايجكم على قبلها. راه كوكايين ماشي طوندونس، لي دروغ عامه ماشي طوندونس، الا كنتي ما كضربش لي دروغ ما تيعنيش هادشي انك انت فايت عليك التران ولا ما عارفش ولا توني با برونشي ولا انك ما كتنتميش لواحد المجتمع اللي كيديروا شي حوايج اللي نتايا ما كديرهمش وانك مهمش. لا ماشي ضروري تكون عندك طوموبيله واعره ودير فيها غير كريدي وتخرج شي بلايص واعرين وغنسلف الفلوس وتلبس شي حوايج واعرين عباد الله، هو راه ماشي ديالو، وتضرب اصاحبي الكوكايين وتلاقاو في الطواليت وتخرجوا وتمشيوا وتساروا وتعيطوا بزناس و4 و6 الصباح والكسيدات والمسائل وشوف لي طوموبيل داكشي كامل غير باش انك تنتمي لهاد المجتمع. تقدر تكون واعر بلا ما دير هادشي،
وداك السيد يقدر يكون واعر في شي حوايج واحد اخرين هو كيدير هادشي. غير هي الطريق هذه غادي تعطلو فاش انه يوصل في داكشي ديالو، حيت واحد النهار غادي يدير ان بروبليم كاردياك، ولا واحد النهار يدير ديبرسيون، غادي يدير ان في سي، ولا واحد النهار غادي يدير اون اتاك دو بانيك، ولا واحد النهار غادي يدير فايت، ولا واحد النهار يدير اكسيدا، ولا واحد النهار ما يبقاش يعقل. تنساش بان ما حدك ما تقاسيتيش كتقول لا هادشي كيطرا لبنادم الاخر ما عمره ما يطرا لي انايا، ما تيق بيا. غتقدر واحد النهار تكون انت هو هاد السيد هذايا. بزاف ديال الناس كنعرفهم من غير المرضى اللي شفت داروا فريمون دي كريس كاردياك دي زاري كاردياك، كانوا دي كونسوماتور دو لا كوكايين. وبزاف ديال المرضى شفتهم جون 22 عام 24 عام ما عمرهم ما ضربوا كوكايين، ضربوها مره واحده جاو عندنا في كان ناغي كاردياك وما قدرناش نعتقوهم. تمشي تخلص باش تقتل راسك، انا ما متفقش. دكتور مون بتي شو انا علاش انا هنايا؟ حيت صاحبي دار اغي كاردياك. ما تقولش انني كنديرها غير من السبت للسبت، راه ماشي بليا، راه بليا هذيك. وراه واحد السبت من السبت وانت غادي تخرج عليك الحبيب ديالي، عاد ديك الفيقه ديال غدالي ومن بعد غدالي واحد 4 ايام ولا 5 ايام وانت مدقدق وما كدير فيها والو. ما يمكنش تكون بيرفورمون، تكون قوي ودير شي حوايج واعرين وانت كتقتل راسك. انا بغيتك تبقى عاقل على حاجه واحده، هو انك ملي تكون ضارب ولا تكون سو لي في دون دروغ، ديك اللحظه كتحس راسك انت اوعر واحد في الدنيا هادي، وكتقول من بعد ملي كتجيك الهبطه بانني ما عمري ما غادي نعاود نقيسها، وكتبغي تعاود تقلب عليها من بعد، حيتاش ماشي من الداخل ديالك جات انك تبغي تحبس. خدم عقلك غير واحد شويه وتعرف بان داكشي راه ماشي بلان كاع. ثق بيا ثق بيا، راه لا حبستي داكشي غادي تولي واحد الانسان واعر. ترى اللي في راسك ونتايا مون امور. بوناني سنه سعيد. سمحي لي يا الزرقاء، سمحي لي يا الزرقاء، سمحي لي يا الزرقاء، ومعاك ما بقيت فايدة وياه. دكتور اليوم نحبس كوكا جامسة.